اسمعني بس اقول لك حاجه على المستوى الشخصي. انت ما الناس مش بتوصل لك كلام انا اوصله لك. ازاي الناس بتتكلم في ظهرك، ازاي الناس بتقول ان مش بس انت فنان كبير لكن انسان على المستوى الشخصي صاحب اخلاق جميله. هو متواضع. بس ياخد الفرصه دي اني اقولها لك كان عايش كده او كان يشرب الكلام ده وجودك معنا الليله. شمال شو محضرنا لليوم؟ رح نعرف طبعا بعد الفاصل. سكرنيها.